اصلا قام قتلا للجواد اقطيع من دفنا كان انا يا فم التشريع بنا دمع ساجم بنا دمع ساجم ظلم الإسلام في القرآن ونع القرآن حكما رفعوك فوق الناش فارتفع البكاء فتمايل التابوت في طوفان وعمامة ناحت عليك خيوطها نادتك في التوديع لا تنسى إنك محمود إنك محمود السيرة عشنا معك طرقا من حياتنا في تلك الأيام المشرقات وتلك الليالي الرائعات كنا نتحلق حولك ونجلس في مجلسك فنسمع مواعظك ونسمع تلك القصص التي تعطينا العبرة في هذه الحياة الله أكبر اللهم إن هذا المسجى أمامك عبدك وابن عبدك وابن أمتك قد نزل بساحتك وأنت خير من دونه اللهم إنك قبضته إليك وقد احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابك اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا دمع الفراق عليك تسكبه العيون فتزاحمت عند الضريح دموع وجفوننا قرحت لفقدك إنها من دفنا كان إنا يا فم التشريع بنا دمع ساجم بنا